السلام عليكم خوتي وخواتاتي، واش راكم؟ ça va؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير. نبدا الحاجة الاولى اللي نبدا بها هي un grand remerciement ليكم، يرحم والديكم. قريت كاع les messages تاعكم، يعني ابهرتموني كما يقولوا، ابهرتموني، يرحم والديكم. وان شاء الله بكم نتوما la chaîne هذه رجعوها numéro 1، كاع رجعوها numéro 1 ان شاء الله. ندخلوا directement في صلب الموضوع، ما نحبش هذيك نهضروا بزاف. Bref، كاين بزاف قالوا لي علاش ما تهدرش، هدرت على نعيمه صالحي، علاش ما تهدرش على فرحات مهني؟ فرحات مهني علاش انا ما هدرتش عليه؟ Parce que هو هكا قزم لا يوجد. انا جزائري، واحد هو جزائري و نتفاهموا حاجة، ما يمثلش القبايل فرحات مهني كيما صالحه. نعيمه صالحي، نعيمه صالحي ما تمثلناش حنا العرب، انا ما تمثلنيش وما تمثلنيش العرب. كيما هذا فرحات مهني والله ما يمثل القبايل. القبايل نعرفوهم وعلى بالنا كيف. يرحم باباكم، شوفوا في الحراك رافدين الاعلام تاع الجزائر، واللي تهضر معاه يقول لك l'Algérie. وهذا فرحات مهني واش دار؟ هذا دار دويلة داخل دولة في راسه، هو دارها في راسه، parce que في ارض الواقع من المستحيل انها تتحقق. علاش ما تتحققش؟ خاطرش هو بالنسبة لنا خائن، هذا خاين، وهذا ما يمثلش القبائل. خاوتنا القبائل دار دولة ودار اعلام وحده، الاعلام ماشي كيما الراية تاع اللي رفدوها خاوتنا القبائل تاع الامازيغ، ça n'a rien à voir. Concentrez معاها تشوفوا les couleurs، ماشي كيف كيف dessin، كيما تقول لها هذيك نعيمه صالحي l'homme libre رجعته فرشيطه. معليش، على كل حال ما ندخلوش في هذا ال détail هذايا. هو اقتبس منها، اقتبس منها ودارها pour attirer. هو واش حب؟ Pour attirer يعني l'attention تاع خاوتنا les Kabyles، زعما pour lui راح يمشيو كاع معاه، وسمى الحركة هذه تاع الماك et cetera. Mais خاوتنا القبائل ما مشاوش معاه. Donc الا مشى معاه 50 واحد ولا 100 واحد ولا 200 واحد ولا 500 واحد، شحال كاين رحم باباك من Kabyle في البلاد؟ شحال كاين؟ شحال من امازيغ كاين في البلاد؟ شحال من بربر كاين في البلاد؟ C'est des millions. اصلنا حنايا كي نولوا للتاريخ، كي نولوا للتاريخ اصلنا حنا des Berbères، حنا عرب صح، بصح اصل الجزائر c'est des Berbères امازيغ، ونفتخروا بها. لا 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 اله الا الله محمد رسول الله. ونفتخروا بشوف، نفتخروا باصلنا البربري يعني الامازيغي حنايا اصلنا، ونفتخروا بلادنا اللي هي الجزائر، ونفتخروا بالعرب والفتوحات الاسلامية والدين، هادو كاع نفتخروا بهم. هادو كامل خرجوا مجتمع جزائري، هادو كاع ال mélange هذا خرج مجتمع جزائري اللي حنا on est fiers d'être des Algériens، on est fiers que nos racines هما امازيغ، on est fiers de ça، on est fiers d'être arabes تانيت، on est fiers d'être arabes. بصح باش يخرج لك بنادم يحوس يفرق بين العرب والقبائل والشاويه، هذا تسميه انت بنادم؟ هذا انت تسميه شغل انسان normal عادي؟ وباش يخرج لك بنادم كيما فرحات مهني يقول لك ندير دولة، هذا انت تسميه بنادم؟ هادو ما نقيسوش عليهم، ماشي عباد. هاو راهو نفاوها في فرنسا، في فرنسا شكون هو يدور معاه؟ كان هو في les bars شكون يدور معاه؟ غير القروده تاعو، غير الشواده تاعو. Mais les vrais Kabyles، ماشي les vrais Kabyles، ما نقولوش les vrais Kabyles، la majorité تاع les Kabyles و les Berbères sont contre، au contraire، au contraire. اي واحد تهضر معاه يقول لك انا ما نستعرفش به كاع، بلادنا وحده. يا خاوتي فطنوا فطنوا، حبيت نلحق لكم message برك. والله يا خاوتي افطنوا، بعدوا على التمسخير هذا. هذا علاش في ال20 سنة اللي فاتوا ما كانوش يهضروا كاع هاد الهضرة؟ خمم مع راسك علاش 20 ans هادو اللي فاتوا في وقت المحنط علاش ما كانوش يهضروا؟ علاش ما قالوش الزواف؟ علاش ما قالوش les Kabyles؟ على ما قالوش العرب؟ على ما داروش؟ علاه؟ وعلاش دوكا بالذات؟ خمم خويا العزيز، خمي اختي، ما تخلوهمش يفرقوا بيناتنا. احنا جزائريين، et quel que soit منين انت، واش من ولاية ولا، انت جزائري. عندنا علم واحد يا خوتي، عندنا علم واحد، والناس كاع على بالهم بلي عندنا علم واحد. وهذا فرحات مهني واحد ما يستعرف به، ونعيمه صالحي واحد ما مستعرف بها. ما تخلوهمش يفرقوا بيناتنا، دم واحد يا محمد ودين واحد. علاش رانا شغل الناس البلدان راهم يتطوروا، راهم يافونسيو، غير يافونسيو العلم والقرايه وهذيك، ويحتفظوا على التقاليد تاعهم ويحتفظوا على الديانات تاعهم. حنا نلقى هذيك زبيده عسول هذيك زعما محاميه، زعما محاميه يعني niveau. محاميه قالت لك الدولة الجزائرية personne morale ماشي personne physique باش يكون عندها دين. شغل هنا هبال هذا ثاني، تسمى حبيتو ترجعونا شغل بلاد بدون دين، يعني تحب تكون يهودي ولا مسيحي ولا كون ربي يسهل عليك. لا لا، الدولة الجزائرية دولة جزائرية ديمقراطية شعبية، والدين تاعها هو الدين الاسلام، basta، ما فيهاش نقاش. هذه الاولى. والحاجة ال deuxième، les 48 ولاية كامل عندهم علم واحد وعندنا دين واحد، وما كاش اللي يفرق بيناتنا، ما كاش اللي يفرق بيناتنا، لا نعيمه صالحي هذه، لا مهني، لا X لا Y. اي واحد يخرج من القبائل واحد ماشي مليح انت ماشي مليح، يخرج واحد من العرب انت ماشي مليح ماشي مليح، خلاص. ما كان لا دوكا واحد. هما واش راهم يديروا؟ حاكمين الفيسبوك مع الدبان تاعهم، دي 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 مع الفيسبوك هذاك pour créer une certaine شغل créer une atmosphère بين الخاوه، يكون atmosphère مرنك، يشانتيو الحالة ومن بعد يستناو بعد des semaines ولا des mois ولا ماذا بهم تخرج للشارع، هاد الشرارة هذه تخرج للشارع. والله ما تحشوها لنا، قسما بالله ما تحشوها لنا. انايا عربي ومناسبين القبايل، وخاوتنا القبايل مناسبين العرب، وفرحات ماني الدويله هذيك اللي خدمتها هي تكزيستي في راسك، ديها معاك وروح. déjà راك منفي، زيد كي راك منفي دير هذاك الاعلام ديرو غير في دارك، تسمى دير دويلة غير في دارك، بزاف عليك. حنا بلادنا واحدة الجزائر ونموتوا عليها ونمدوا رواحنا عليها، وال plus important، plus important، ما كان حتى واحد يفرقنا، ما كان حتى واحد يفرقنا. خاوتي بارطاجيو هذا ال message كيما بارطاجيتو الاول تاع نعيمه صالحي، زيدوا بارطاجيو هذايا باش يلحقهم كاع، باش ماشي كنت دقيقة يخرج لي واحد في commentaire انا ما هضرتش على زبيده، انا ما هضرتش على قدور، انا ما هضرتش على بوعلام. كاع كيف كيف، كاع كيف كيف. اي واحد يدنا للجزائريين والوحدة الوطنية انا راني contre عليها. اي واحد والله يكون خويا، لو كان خويا يقول لي هذاك ماشي مليح، العربي ماشي مليح وقبيلي ماشي مليح، ونكون contre عليه. ولو كان يقول لي نرفدوا علام واحد اخر، نحوا العلام تاع الجزائر، نكون contre عليه. ولو كان يقول لي نديروا بلاد واحد اخرى نكون contre عليه. ما فيهاش نقاش خاوتي، يحشوها لكمش. عندكم مبادئ خليكم معاهم، ما تخليهمش يديفيو. هذا ما كان. السلام عليكم خاوتي، بارطاجيو maximum هذا ال message هذايا، خليه يزيدوا يشوفوا. صريحه انا شفت الاول، زيد تشوف هذا ال deuxième ثاني، يعني باش ما تقول تلقايش السبه زعما تقولي مهني مهني وكيما انت كيف كيف، هو يفرق من وانت تحوسي تفرقي منه، ربكم واحد. السلام عليكم.